بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. بيتكلم معلمنا بولس عن الصليب، فبيقول إن كلمة الصليب عند الهالكين جهالة، أما عندنا نحن المخلصين فهي قوة الله وحكمة الله. نقولها تاني معلش. إن كلمة الصليب عند مين؟ الهالكين اللي ما يؤمنوش جهالة، أما عندنا نحن الإيه؟ المخلصين فهي قوة الله حكمة الله. يعني نقدر نقول إن الصليب هو خلاص الله، قوة الله، حكمة الله. لما نشوفه في جثماني وعرقه بيتصبب قطرات دم، يعني يقول لك يعني ايه قطرات دم؟ معروف ان مع الصيام يعني بيتركز البلازما فتنزل العرق كأنه مدمم او مخلوط بالدم، فكان قطرات العرق نازلة من جبينه كقطرات دم. وعشان كده لما بنتكلم عن الصليب بنقول عليه 3 حاجات دول: 1 خلاص الله، 2 قوة الله، 3 حكمة الله. الصليب خلاص، الصليب قوة، الصليب حكمة. خلاص طبعا، واحنا ما بنبطلش نرشم علامة الصليب، وفي طقسنا الجميل القبطي بنقول باسم الآب يعني الإله اللي في السماء، والابن انه تجسد من بطن العذراء مريم، والروح القدس نقلنا من الشمال لليمين. فالذي تجسد وفدانا وبفدائه نقلنا من الشمال إلى اليمين، من موضع الهوان إلى موضع الكرامة. فبنقول إن الصليب هو خلاص الله، خلصنا. قوة الله، ظهرت قوة المسيح على الصليب. عشان كده بولس الرسول صلب من ضعف، يعني ضعف تدبيري، هو اللي دبر كده، وقام بقوة. الضعف هنا معناه ضعف تدبيري، هو اللي دبره عشان يقدروا يمسكوه ويموتوه ويصلبوه. ما هو لو ده لما مجرد بقول لهم انا هو، رجعوا واترموا على الارض. مرة كمان انا هو، راحوا مرميين على الارض. الله كده ايه بقى؟ مش هيعرفوا يمدوا ايدهم عليه. زي ما بيقولوا الاباء وعلمونا اخفى لاهوته عنهم حتى يتمكنوا منه ويقبضوا عليه، ثم يصلبوه، ثم يموت نيابة عنا، ثم يقوم من أجلنا، ثم يصعد إلى السماوات كسابق لأجلنا. ده التعبير بتاع الكتاب، سابق، هو اللي سبقنا وراح الملكوت ودخل فيه بجسد روحاني سماوي ممجد، سابق لأجلنا. يعني فتح السماء وفتح باب الملكوت وقال كده ساعتها ارتفعي ايتها الابواب الدهرية فيدخل ايه؟ ملك المجد. وطبعا كنيستنا فيها طقوس جميلة، يعني تفاصيل كتيرة جدا. لما بنقول خريستوس انستي ويبقى فيه تمثيلية القيامة، هي بيقولوا تمثيلية يعني هي تعليم، يعني ان بنقفل وضلمة ولواب وغيره، وبعدين نسمع بقى الحوار الجميل لما بيقول ارتفع ايتها ابواب الدهرية فيدخل ملك المجد، فيرد عليهم يقولوا من هو ملك المجد؟ يروح قايلها تاني
ما تقول لنا من هو ملك المجد كمان مرة. ارتفع ايتها الابواب، يقول له من هو ملك المجد، وبعدين يتقال الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. المسيح عمره ما دخل حروب، لكن يقصد حروب مع عدو الخير، مع الشيطان، وكان دائما ينتصر لنا، مش ينتصر لنفسه. طب ما هو بيقول لك يبيده بنفخة فمه، يعني يسوع ينفخ كده الشيطان يبيده. طب ما تبيده وتريحنا. لا، انا لو بيته بقى انت يبقى ما عندكوش حرية ارادة. انا عايزكم تبقى عندكم السكتين قدامكم وتختاروا بنفسكم. انا عايز اللي يجي يعيش معايا في الملكوت يبقى جاي بحرية ارادته، مش غصب عنه او انا مفيش سكة غير دي، انا لقيت سكة تاني. لا، عادي قدامك السكتين. وضعت امامك الموت والحياة، اختر الحياة لكي تحيا. دي نصيحة. وضعت امامك الموت والحياة، اختر الحياة لكي تحيا. الكتاب اللي بيقول كده. فيحط السكتين قدامي وينصحني ويقول لي اختار الحياة، اخرتها ايه؟ لكي تحيا. يعني تحيا حياة روحية معايا، وتحيا حياة أبدية في أورشليم السمائية إلى أبد الآبدين. فإحنا الحقيقة أمام الصليب بنبقى قدام الثلاثية دي. الصليب خلاص الله، وبعدين قوة الله، وحكمة الله. خلاص الله، لأن لما نزل إلى الجحيم من قبل الصلب، يقول لك إيه بقى نزل إلى الجحيم دي؟ وانت زعلان ليه؟ هو الجحيم ده مكان انتظار الارواح، مش جهنم. الجحيم مكان انتظار الارواح، زي الفردوس مكان انتظار الابرار، بس كان الفردوس مقفول من بعد السقوط. فرب المجد يسوع قال لك وانا هسيب ولادي اللي ماتوا على الرجاء واللي ماتوا على الايمان. لا، نزل الى الجحيم من قبل ايه؟ الصلب. سيد المسيح لما اتصلب نفسه الإنسانية المتحدة بلاهوته تركت الجسد شوية، 3 أيام الجسد في القبر، والنفس راحت الجحيم. المسار الطبيعي بتاع كل النفوس، بس مش غصب عنه، لا بإرادته. قال انا عايز اروح احرر دول الغلابة، وانا هقوم نفسي بنفسي، لكن انا قبل ما اعمل كده عايز المفديين المؤمنين اللي ماتوا على الرجاء، ابراهيم واسحاق ويعقوب وعد بقى، والانبياء، ومش كمية ضخمة. انا لا، دول ماتوا على الرجاء، وماتوا بالثقة، وماتوا باليقين، ماتوا بالايمان، واخدهم وادخل بيهم الى الفردوس. ففعلا نفسه الإنسانية المتحدة بلاهوته بالموت تركت الجسد 3 أيام المتحد بلاهوته برضه، لأن لاهوته قوله لن يفارق ناسوته ايه؟ طب ما في 3 أيام، قال لا ما سابهوش ولا حاجة. اللاهوت لأنه غير محدود مع النفس الإنسانية اللي راحت الجحيم تخلص اللي ماتوا على الرجاء، ولأنه اللا محدود نفسه راحت هناك ودخلت بهم إلى الفردوس. والجسد الإلهي كان برضو اللاهوت متحد به، اللاهوت لم يفارق ناسوته لحظة، وعشان كده أقام الناسوت باللاهوت المتحد به. اللاهوت والناسوت متحدين، فمات شوية بس 3 أيام عشان يخلص موضوع الفداء، وبعدين قام بقوته الذاتية زي ما علمنا البابا شنودة من زمان. قام بقوته الذاتية 2، قام بجسد روحاني 3، قام ولم يمت ولن يموت إلى الأبد. فهنا بقى احنا أمام النهاردة احتفالية كبيرة، اللي هي احتفالية الصلب. هي تبان يعني انها صلب من ضعف، لا ضعف ايه، ده بمزاجه بإرادته، ضعف التدبيري هو اللي مدبره عشان يقدروا يقربوا منه
ويفدينا على عود الصليب. بس إذا قال صلب من ضعف، يعني ضعف التدبيري هو اللي مدبره عشان يقدروا يمسكوه يصلبوه ويموتوه ويفدينا، لأن لازم أجر الخطيئة موت، لازم يموت عننا. بس الحمد لله احنا إلهنا ده مش مجرد إنسان، لا ده لاهوت وناسوت مع بعض، ولذلك اللاهوت المتحد بالناسوت أقامه. قام الرب يسوع بقوته الذاتية، وقام بجسد روحاني نوراني، وقام ولم يمت ولن يموت إلى الأبد. من ساعة ما جاء أرضنا رب المجد يسوع وهو معانا كل يوم في قلبنا بالصلاة وبالمحبة، وكل يوم على المذبح خبز وخمر جسد ودم أقدسين، وكل يوم في أحداث الحياة. ده حدوتة دي أحداث الحياة دي بقى، يعني يعمل الدنيا تعمل شيء، تتشال تتقلب تطلع تنزل. معنا قريب كنا شفنا شهداء طنطا وشهداء اسكندرية وشهداء نجا حمادي، واحنا يعني كنيسة الشهداء، وابونا سمعان وغيره، احنا كنيسة الشهداء، مش جديد علينا كده. فاحنا كل يوم بنقول نحن ابناء الشهداء، ام الايه ما تقولوا الشهداء جميلة، ام الشرفاء نبيلة، عبرت بحر الالمات، حفظت بدماها الحق قويم. فهذا الدم الالهي الذي سفك عنا نشترك معه في اننا على استعداد للاستشهاد، ولكن يا ربنا يعني بيدينا التجربة او الامتحان على قدنا، بيقسمنا كده، يعني مش عشان يعني حد احسن من حد، لكن يعني ده كان عنده فرصة ناس تشرح له المواد ولا بتاع فعرف شوية، ده ملحقش حد يقول له ولا حاجة فعرف شوية قليلة ولا كتيرة. نحن لا نخلص بقوتنا أو بتقوانا، ودي اللي قالها الرسل لما كانوا بيقوموا المقعد بتاع قعدوا زفس اللي هو زيوس، ثقوا يعني الله زفس جه الآلهة تشبهت بالبشر وبقوا يعملوا لهم سجود ويذبحوا لهم. ده بقى ايه اللي بتعملوه ده؟ لسنا بتقوتنا أو قوتنا أو تقوانا جعلنا هذا يمشي باسم يسوع المسيح الناصري. وده اللي قاله للمقعد، قال له باسم يسوع المسيح الناصري ايه؟ قم وامشي. فقام. احنا امام الصليب، خلاص الصليب قوة، الصليب حكمة، خلاص لانه دم المسيح يخلصنا من كل خطية، يغفر لنا خطايانا بالدم، بدون سفك دم قولوا لا تحصل ايه؟ مغفرة. فهو اللي بيغفر، هو اللي بيطهر. يعني الانسان التنظيف قلب الانسان ما يكونش الا بدم المسيح، هو الدم الذي يطهر الانسان، وهو الدم الذي يقدس الانسان. يسوع لكي يقدس الشعب بدم نفسه تألم خارج الباب. فيغفر يعني يسامح على اللي فات، يطهر يعني ينظف جوه، يقدس يعني يخش ويسكن. خلاص كده قال لا، ما دام سكن الروح القدس اللي ساكن فينا له ثمار فيثمر فينا. وده مهم ليه بقى؟ لانه لو انت هتخلص لوحدك يعني ايه مبروك، بس باقي الناس دول يعني مش مهمين ولا ايه؟ مهمين عند ربنا. عشان كده بيديك ثمار عشان تخدم، بيديك ثمار عشان تخدمي. وهكذا يكون للإنسان المسيحي الذي يؤمن بصليب الرب يسوع المسيح، يعرف أن الصليب غفران، وأن الصليب تطهير، وأن الصليب تقديس، وأن الصليب إثمار. يغفر يعني ينظف، يطهر يعني يسامح، بعدين يطهر يعني ينظف، وبعدين يقدس يعني يخش إثمار لكم ثماركم
وفي النهاية حياة أبدية. فده مفاعيل الصليب في اللي بنعدين نقول له قوتي وتسبحتي هو الرب وصار لي ايه؟ خلاصا. هو اللي بيخلصنا. وبعدين بولس يقول نحن كلمة الصليب عند الهالكين جهالة، أما عندنا نحن المخلصين خلاص أهو. فهو قوة الله وحكمة الله. طب خلاص عرفناها، يعني معناها بيفدينا ويطهرنا وينظفنا ويخلصنا من العالم عشان نوصل عنده فوق. طيب يعني انت يقدروا انهم يمسكوه زي ما قلنا، مجرد بقول انا هو راح مكفين على وشه. طب ده انتم مسلحين وبتاع وحاجه وقوه بدنيه قال لا، ده في كده قوه لاهوتيه في كلمه انا هو دي. ما هي ايجو ايمي بتاعه سفر التكوين لما ظهر لموسى في العلاقه وقال له انت مين؟ قال له انا هو. انا هو ايه انا هو دي؟ يعني مش فاهمين. قال لا، ده هو فاهمها موسى. ما هي ايجو ايمي اللي قالها ربنا لآدم انا هو. وجي سيد المسيح بقى وما بطلش يقول انا ايه هو. عايز يقول افتكروا مين ده اللي بيكلمكم. اللي بيكلمكم هو يهوى. انا يهوى جهوفا. مالناش دعوه بشهود يهوى لان دول ما ينكروا لاهوت المسيح. لا، دول مهرطقين. لا، احنا بنتكلم على انا هو جهوفا. انا يهوى. انا انا في الفرنساوي هوفا هو. هي هو كده في العبري هو هوفا هو. فالسيد المسيح رب المجد وهو في هذا الضعف التدبيري عشان يقدروا يمسكوه ويصلبوه. وبلاش يصلبوه يبقى ضعنا احنا. لا، سابهم يصلبوه. لكن هذا الضعف أظهر بالضعف ما هو ايه؟ أقوى من القوة. الصليب قوة الله. ليه؟ سيد المسيح وهو على الصليب ورى انه هو له سلطان على السماء والارض. ايش ظلمه وش اجساد القديسين تطلع ويظهروا للناس في اورشليم. ايه ده؟ فتح القبور واقام الاموات ورج السماء والارض وعمل زلازل بقول لك انتوا فاكرين انه هو يعني قدرتوا تنتصروا عليه؟ لا، ده هو بمزاجه عايز كده، بإرادته عايز كده عشان يفدينا على الصليب. وإلا ما كنتش هتقدروا تمسكوه ولا تصلبوه. هو عايز دي عشان يسفك دمه من أجلنا، يبقى كده يغفر لنا. وعشان بعد كده لما يموت يقوم بقوته الذاتية وبجسد نوراني ويصعد للسماء. يبقى احنا صلبنا معه، سنقوم معه، سنخلد بأجساد روحانية معه. أنا خلصت. صلبنا معه، نقوم معه، نصعد معه. بس الإنسان المسيحي ماشي على الثلاثية دي: صلب، وبعدين قوة فاعل الروح القدس وسكن المسيح وقوة، صلب وقوة، وفي الآخر صعود. إن احنا بعد أن نترك هذا العالم في اليوم الأخير ستصعد أجسادنا الروحانية. يعني الجسد وروحه، الإنسان كله أجساد روحانية، مش أجساد بس ولا أرواح بس. أجسادنا المروحنة جسد روحاني نوراني سماوي، زي بالظبط جسد المسيح اللي قام بيه من الأموات وكان بيخش والأبواب مغلقة. مش مغلقة على فكرة، ايه مغلقة؟ يعني ايه؟ ترابيس كذا ترباس مرعوبين من اليهود. كانوا يعني كان لسه بقى ما خدوش في الروح القدس، فكانوا مقفلين تقفيلة فظيعة. ولكن السيد المسيح بيخش والأبواب مغلقة،
ويخش زي ما النور بيخش والإزاز مقفول. هي شغلة هي ولا إيه؟ النور ده يعني معروف إنه صورة من صور المادة، يعني مفيش أي مشكلة. والحرارة كمان، يعني احنا أول ما الشمس تطلع نقول ياه الكنيسة دفيت. النور والحرارة، النور مولود من قرص الشمس، والحرارة منبثقة من قرص الشمس، والتلاتة واحد، شمس واحدة تلد نور وتبثق حرارة. احنا يعني داخلين بقى على الجمعة العظيمة، وهنشوف الرب يسوع وهو في منظر يبدو ضعيفا ولكنه أظهر بالضعف ما هو ايه؟ أقوى من القوة، لأنه بالصليب فدانا، بالصليب خلصنا، بدم المسيح نتقدس، وبالمسيح الفادي نصعد إلى السماء ونقضي معه الأبدية، لنحيا معه وبه وفيه إلى أبد الآبدين بنعمته. لربنا المجد الدائم الأبد. آمين. إيه بقى؟ أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. آمين. نسأل ونضل عليك يا السيد رب الإله ضابط الكل، والابن الوحيد القدوس خالق الكل ومدبرهم، والروح القدس المحيي الثالوث القدوس الذي تكثر له كل ركبة ما في السماوات وما على الأرض. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. من أجل السلام العالي وتآلف سائر البيئة التي في العالم، والأديرة والمجامع المقدسة والسكان فيها، والقيام بأحوالها، تحنن يا الله على جبلتك ونجها من كل سوء. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من بقدرته دبر حياة الإنسان قبل خلقته، وصنع له الموجودات بحكمته، وزين السماء بالنجوم والأرض بالنباتات والأشجار والكروم والأودية. أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبات عبيدك الواقفين بين يديك، القائل أسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا الله العظيم القدوس الذي خلق الإنسان على صورته ومثاله، وجعل فيه نفسا حية عاقلا ناطقة، ارحم يا رب جبلتك التي خلقتها وتحنن عليها، وارسل علينا رحمتك من علو قدسك ومسكنك المستعد. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من خلصت عبدك نوح البار ونجيته من الطوفان، هو وبنيه ونساءهم، وأيضا الحيوانات الطاهرة وغير الطاهرة، لأجل تجديد الأرض مرة أخرى. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الباري رازق الكل، نجي شعبك من طوفان بحر العالم الزائل، ارفع عنهم كل مكر وكل الحيوانات أيضا وسائر الطيور الياقوت، لأنك تعطي الفاهم رزقا بهائم رزقا وفراخ الغربان قوتا. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من ضيف عند عبده إبراهيم رئيس الآباء واتكى على مائدته وبارك في زرعه، أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبة عبيدك وكانتك الواقفين بين يديك، تراءف على العالم وخلص شعبك من كل شدة، حل فيهم وسر بينهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. نطلب إليك يا رب لكي تحرسنا من جميع الشرور، تراءف على خليقتك وجميع شعبك،
لأن عن كل تترجاك أعطهم طعاما في حين يا مغذي كل ذي جسد، يا عون من لا عون له، يا رجاء من لا رجاء له. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الناظر المتواضعين بعين عنايتك التي لا تغفل، يا من خلصت يوسف من امرأة السيد جعلته ملكا على مصر وأحوالها، وأجزت عليه أيام الشدة، فأتى إليه إخوته وأبوه يعقوب وسجدوا بين يديه وأخذوا منه حنطة لقوت بنيهم ومواشيهم. نحن الجميع أيضا نخضع لك برؤوسنا ونسجد ما بين يديك ونشكرك يا خالقنا ورازقنا على هذا الحال وفي كل حال ومن أجل سائر الأحوال. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الإله كلمة الآب العامل في الناموس والأنبياء والعهد القديم ومكملهم، خلص شعبك من كل ضيقة ودبر حياتهم حسب إرادتك الصالحة. ارفع عنا كل قحط وبلية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من عال الشعب الإسرائيلي 40 سنة في طور سيناء ولم يكن لهم بيوت ولا مخازن، أنت يا سيدي احفظ شعبك وعلهم، بارك في منازلهم ومخازنهم بالبركات السمائية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت طلبة إيليا التثبيت عندما أمطرت السماوات وأنبتت الأرض، وباركت في كيلة الدقيق وقص الزيت في بيت الأرملة، اقبل طلبة شعبك بصلوات قديسك وأنبيائك الأطهار. أسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا الله تراف على العالم بين الرحمة والرأفة، بارك في غلاتهم ومخازنهم وفي القليل الذي عندهم. اصعد مياه الأنهار كمقدارها باعتدالا للأهوية، ونيل مصر بارك في هذا العام وكل عام. فرح وجه الأرض وعلنا نحن البشر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت توبة أهل نينوى وعندما صام الجميع، وقبلت إليك اعترافا لص اليمين على الصليب، هكذا نحن جعلنا مستحقين لرضاك وتحننك لندعوك قائلين اذكرنا يا رب متى جئت في ملكوتك. اقبل توبة عبيدك واعترافهم وصومهم وصلواتهم وقرابينهم المرفوعة على مذابحك المقدسة بخورا طيبا وارحمهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المدبر القوي المؤدب الشافي طبيب الأرواح والأجساد، الذي امتحن عبده أيوب وشفاه من بلاياه ورد عليه ما فقد منه أزيد مما كان، ارحم يا رب شعبك، خلصهم من جميع البلايا والمحن والتجارب والشدائد. يا ناصر جميع المتوكلين عليه، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح كلمة الآب الذي عاهد تلاميذه الأطهار وغسل أقدامهم وجعلهم قادة للمؤمنين ومنارا للدين، وأشبه بهم النفوس الجائعة، علمهم الصلاة قائلين أبانا الذي في السماوات لا تدخلنا التجارب لكن نجنا من الشرير. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا صانع العجائب والمعجزات، ومن أشبع الألوف من 5 خبزات وأقام الأموات وبارك في العرس في قانا الجليل، أيها السيد بارك لعبيدك في خبزهم وزيتهم وزرعهم ونحلهم وفي متاجرهم وصنائعهم ومباشراتهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا رب خلص شعبك وحوط عليه من كل ناحية بإشارة صليبك المحيي، وارفع شأن المسيحيين في المسكونة كلها، وحنن عليهم قلوب المتولين عليهم، وعطف قلوبهم على إخوتنا المساكين والمعوزين بالإحسان،
وابعد عنهم كل مكروه. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا رب يا من ترك لنا عهده القدوس جسده ودمه حاضرين عندنا كل يوم على المذبح خبزا وخمرا بحلول روحك القدوس، وأوصانا قائلا اصنعوا هذا لذكري. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا ارحم شعبك وخليفة رسلك، واعطي بركة لثمرات الأرض، وابهج قلب الإنسان بكثرة ثمرات القمح والخمر والزيت. ونسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المولود من الآب الذي جسد بكر البتول العذراء مرت مريم في آخر الأيام، الذي قال لتلاميذ القديسين امضوا تلميذوا جميع الأمة وعمدوهم وعلموهم جميع وصيتكم به، هو ذا معكم كل الأيام ولا انقضاء العالم. كن أيضا مع شعبك الصارخين إليك قائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا غافر الخطايا ومانح العطايا اغفر خطايا شعبك، طهرهم من كل دنس، اغسلهم من كل غش، ابعد عنهم باليمين الحانثة وكل حسد وكل نميمة، انزع من قلوبهم الفكر الرديء والوسواس وكل الشكوك وكل كبرياء وكل قساوة وتجبر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أنت يا سور خلاصنا العذراء الحصن من غير الواقع، إليك نسأل مشورة المعاندين لنبطلي، حزن عبيدك إلى فرح ردي، لمدينتنا صوني، وعن رؤسائنا الأرثوذكسيين حاربي، وعن سلامة العالم والبيع اشفي. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا إله الرحمة والرأفة رب كل عزاء لا تسخط علينا ولا تؤاخذنا بسوء أعمالنا وبكثرة خطايانا، لا تغضب علينا ولا يدم غضبك إلى الأبد. انصت يا إله يعقوب وانظر يا إله عوننا، ارفع عن العالم الموت والغلاء والوباء وسيف الأعداء والزلازل والأهوال وكل أمر مفيد. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. من أجل حفظنا تحت اليد العالية التي لك يا الله، نطلب إليك أن تبقي لنا وعلينا حياة الآب المكرم البابا أنبات ودروس الثاني وشركاء في خدمة الرسول آبائنا الأساقفة. احفظهم يا رب وثبتهم على كرسيهم سنين عديدة وأزمنة سالية مديدة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا نطلب من جودك ومن مراحمك أن تبقي لنا وعلينا حياة الآباء المطارن والأساقفة وكل الرؤساء والرعاة، احفظهم وغنم رعيتهم ثبتهم. اعط حفظا للكهنة، طهارة للشمامسة، قوة للشيوخ، فهما للأطفال، عفة للأبكار، نسكا للرهبان والراهبات، نقاوة للمتزوجين، صونا للنساء. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيضا الضالين والمسافرين ردهم، والأرامل والأيتام علهم، والجياع والعطاش اشبعهم، والذين عليهم دين اوف عنهم وسامحهم، والمحبوسين والذين في الشرائر افرج عنهم، المرضى والمطروحين اشفهم، الأموات نيحهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا إله آبائنا القديسين لا تتخلى عنا ولا تخيب الذين خلقتهم بيدك الطاهرة، حبك للبشرية أيها الرحوم، اقبل من ولدتك شفاعة من أجلنا، خلصنا يا مخلص شعبا متواضعا، لا تغفل عنا إلى الغاية ولا تسلمنا الانقضاء من أجل اسمك القدوس، لا تنقض عهدك ولا تبدع عنا رحمتك من أجل إبراهيم حبيبك وإسحاق عبدك وسيد قديسك. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. إذنوتينينا أنتشونيرون أريونينينا خنتك متأورو كريالا صون كريالا صون كريالا
ليسون كريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون بؤور تكهيرني سمنان تكهيرني سمنان تكهيرني كان النوبينا نفول كيريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون ورغول النضاج انت تكليسيا اري صفتروس النسك شائن كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون إمانوئيل بالنوتي خنبن ميتي تنو خنبو عند بفيون نمبذ نغمثوا كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون انت فاسمه تيرن انت بتوبو انني انت بطلصني شون انت نفسي شنمن صوما كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون تنوشتم وبخريستوس نمبكيوتنا أباسوس نمببنا ومصواب جعواشكر صوتي امون امين الليلوي زوك سابتري كايوكي اجيوب نفماتي كانيكاي كاستونسيون استونيون الامين تنوشي فولنغو اموجي وبن شوي سيسوس بخريستوس يطبع شباب صبروسي كيخم خمم ساتانا صابسيت النين تشالب صوت يمون وهنايمان اكتشيت خاريسم ويسيستيمت قوي بنت ملشي صدق يمتخلو ينت ياكوبينو كن انت مسو صالة بقطية صوت بنت داويد تي صوفيا انت سولومون ابن فمان بركليتم في طبيبي جني ابوستولو شوي سفي عريبون خنم بطاهو رطفن بنيوت الطايوت نار شرف بابا بطا وادروس من بنيوت ابسكوبوس افا موسي نوت انت اتفيف تقروه جنو اثرونوس انهان ميشن رمبي نمهان سيو انهيري نيكو انت اكسبيو انو قاجيتي روسا بسيت انو اتشالف جنكولي طبه بخريستوس إرياغون انتفكان النوبينا نبوخن أوهيرين كتاب فنيشتين ناي كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا فلوغيسون امين اسمو ايرو استيمتان يكوني افولكم في اسمو يسوع المسيح إلهنا الحقيقي الذي قبل الآلام بإرادته وصلب على الصليب من أجلنا يباركنا بكل بركة روحية ويعيننا ويكمل لنا البسخة المقدسة ولينا فرح قيامته المجيدة سنين كثيرة وأزمنة سلامية هادئة بالسؤالات والطلبات تصنع عنا كل حين ويدرى قديسة الطاهرة مريم والثلاثة العظماء المنيرون ميخائيل وغبريال ورافائيل
والأربعة كائنات غير المتجسدين، والأربعة والعشرون قسيسا، كل الطغمات السمائية، القديس يوحنا المعمدان، القديس تدرس، وفيلوباتير مرقوريوس، والقديس أبامينا، وكل مصاف الشهداء، وابونا الصديق العظيم الأنبا أنطونيوس، والبار الأنبا بولا، والثلاثة أنبا مقرات القديسون، وابونا أنبا يوحنا، وابونا أنبا بيشوي، وابونا الأنبا بولا الطموهي، وابونا روميان ماكسيموس ودوماديوس، وابونا الأنبا موسى، و49 شهيدا شيوخ شهيد، وكل مصاف ولباس الصليب والأبرار والصديقين، وجميع الأعذار الحكيمات وملاك هذا اليوم المبارك، بركة ويا قديسة الطاهرة مريم، بركة البسخة المقدسة التي مخلصنا الصالح، بركات المقدسة يبتهم معونتهم شفاعتهم قوتهم فلتكن خريستوس بالنوتي. آمين. والآن يا ملك السلام اعطنا سلامك، كر لنا سلامك، واغفر لنا خطايانا، لك الملك والقوة والمجد الأبد أمين. واجعل ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والآن محبة الله الآب ونعمة ابنه الوحيد ربنا ولا يخلصنا يسوع المسيح، شركة وموهبة وعطية الروح القدس فلتكن مع جميعكم. امضوا بسلام، سلام الرب. كل سنة وانت طيب يا سيدنا، ونشكرك خالص خالص خالص. ربنا يديم نيافتك فينا وتجينا باستمرار. نشكر قناة مثال صباحا، وكله في مرجرجس ويتذاع في بقية الأماكن. مش زي Shoy si